سلام. اليوم اجانا هذا الجهاز في مشكلة بال VGA، وقفنا ال VGA، سوينا VGA انتل، وهي موديل الجهاز مثل ما لكم شايفين، وهي ال VGA صار VGA انتل بس، والجهاز 100%.